غنشوفوا حاليا لي ستركتور التيرناتيف. عندنا لا بروميير ستركتور التيرناتيف سي الوغ فان سي، يعني بحال تقول ديك لانستركسيون اللي ضروري تكون سي الوغ فان سي. اش تكون مكتوبه ما بين سي الوغ لا كونديسيون عاد ما بين سي الوغ فان سي تتكون لا بوكل دانستركسيون اللي باغي نديرها انا. ان بتي اكزومبل، غناخذوا ليكزومبل هذا ياك، اللي مثلا هانتوما كيما كتشوفوا لي ستركتور دالغوريثم هما عندنا الغوريثم فاريابل ديبي اف 1 اللي كنت وريتهم لكم قبيله. دابا الالغوريثم عطيتو سميه ديال اكزومبل كار سي ان اكزومبل، مثلا سميو نتوما اللي بغيتو. عندنا اكس et y ce sont des entiers، يمكن نحطهم ان ريال. مهم غندير الديبي écrire taper la valeur de x de point lire x. دابا غنشرح دابا دو لين هذا. écrire شكون اللي غيكتب؟ البيسي غيكتب لوتيليزاتور. لوتيليزاتور ملي غيطابي لا فالور دو x، البيسي لورديناتور ولا لا ماشين غتقراها اكس. تفاهمنا؟ ثاني حاجه ملي كنديرو اكريغ ضروري كنديرو هنا جوج ديال الشريطات بحال هكا. داكوغ، يعني هاد الكتابه هذه كامله هي اللي غتافيشا لوتيليزاتور وغيقراها وملي غطابي نتايا غيقرا لوتيليزاتور على شكل انها اكس. غنجيو عاوتاني اكريغ طابي لا فالور دو y ليغ y. هذه مفهومه. دابا غنجيو لا ستركتور التيرناتيف ديالنا. سمحوا لي على الكتابه شويه كنعتذر، المهم تكونوا فهمتوا لو بوت. هذا هو لو كونت ديالي. سي اي سي اكس، لا كونديسيون ديالي هي هذه. نتابعوا، ها نتوما شوفوا لا ستركتور سي الوغ فان سي. سي x supérieur à y، هذه هي لا كونديسيون. الا كانت هاد x اللي طابيتي ليا على لوتيليزاتور كبر من هاد y، écrire البيسي غيكتب لوتيليزاتور لو بلو غران سي x tout simplement. صافي غيكتب ليه لو بلو غران سي اكس. يعني هاد لو بوت ديال هاد الالغوريثم كامل هو يعطيني ليلومون لو بلو سوبيريور. غندير فانسي فان دو مون الغوريثم. هذا ان اكزومبل بسيط بزاف ديال ان الغوريثم. من بعد ما شفنا سي الوغ فانسي غنشوفو دابا اون اوتر انستركسيون التيرناتيف سي الوغ سينون فانسي. سي كتكون لا كونديسيون، عاد كنجيو نديرو لتحت لا بوكل دانستركسيون، يعني لي زوبيراسيون اللي غيكونوا سوا لوجيك سوا اريتميتيك سوا نيمبورط كيل اوبيراتور. تنجي تندير سينون لانستركسيون الثانيه فانسي تو سامبلومون. ان بي اكزومبل ها هو الغوريثم اكزومبل. نسيت واحد الحاجه، الالغوريثم ديالكم خدموه بيان سور كو هاد الريزومي اللي عطيتكم غتخدموا عليه سي لا باز دي دوني. فهمتوني؟ يعني هما اللي غادي يكونوا مهمين بالنسبه لكم باش تخدموا بهم. مي ماشي ضروري تكتب الالغوريثم كيف ما كتبوا البروف، كيف ما تيكتبوا اي واحد. كاين يعني كل واحد وكيفاش طريقته كيفاش تيحط لي زانستركسيون ديال الالغوريثم. واش فهمتوني ولا ما فهمتونيش؟ يعني كل واحد يحط بحال دابا هنا غنوريكم مثلا، نعطيكم مثال بسيط جدا على الالغوريثم. مثلا قبيله درت، هانتوما لاحظوني غنتكلم بعدا في هذا الاكزامبل. حطيت فاريابل اكس y début écrire taper la valeur de x et y. لاحظتوا lire x y اختصرت 4 لين في 2 لين تو سامبلومون. هانتوما شوفوا هنايا شحال درت من لين، 1 2 3 4.
ها هذه صحيحه وهذه صحيحه صافي. كنجي كندير سي اكس supérieur à y alors écrire entre غندير هادي écrire le plus grand c'est x. لاحظوا واحد الحاجه درتها. شنو درت دابا لا ماشين شنو غدير écrire غتافيشي لوتيليزاتور في ليكرون غتكتب ليه في الشاشه لو بلو غران سي داك مثلا الا كان هو حط الاكس 10 مثلا وحط الايكغيك 3 10 كبر من 3 دونك هذا دونك غادي تكتب ليا في ليكرون لو بلو غران سي 10. يعني شنو كيطرا دابا هادي تتكتب في ليكرون دابا هادي راك نورمالمون كامله تتكتب في ليكرون ولكن هادي هادي ما كيقيسهاش لورديناتور ولا لا ماشين ما كتقي امبوسيبل لورديناتور ما تيقيسهاش ما تيبدلش فيها حتى شرطه بينما هادي كتعتمد على الانستركسيون ديالك. واش فهمتوني؟ يعني هاد اكس كتعتمد على 10 يعني كتكون عند لا ماشين. فهمتوني؟ متفاهمين دابا؟ سينو écrire الا ما توفرتش هاد لا كونديسيون الا كانت العكس سيتادير y كبر من x لو يكتب لينا لورديناتور لو بلو غران سي y. يعني انا اللي بغيت نشرح لكم مزيان هادي ما غتقاش تال كيلا غتحط في ليكرون غتحط بحال هكا هاد y هادي كيتصرف فيها لورديناتور صافي. هذا اكزامبل على الانستركسيون سي alors sinon fin si. غنشوفوا دابا لا troisième des instructions alternatives. عندنا si alors sinon fin si. يعني غنجي غنكتب مثلا si la première condition alors le bloc d'instruction 1 يعني les opérateurs اللي غيكونوا فيه كنجي كندير sinon si condition 2 alors يعني الا ما كانتش هاد لا كونديسيون توفرات نشوفوا هاد لا كونديسيون alors غيطرى لي هاد لو بلوك دانستركسيون الا ما كانت لا هادي ولا هادي sinon بلوك دانستركسيون 3 يعني غتحط لانستركسيون 3 فانسي ديال هادي وفانسي ديال هادي. غنشوفوا ان بيتي اكزامبل الغوريثم اكزامبل ديما variable x y z en entier début كنعاود نعتذر عاوتاني على الخط القبيح. écrire taper les valeurs de x y et z lire x y z. هنا شنو غيطرا غنجي si x supérieur à y alors شنو غيدير لورديناتور ولا لا ماشين شنو غيكتب في ليكرون écrire le plus grand entre x et y c'est x. يعني غيجي هاد لا فالور ديال x غيحطها لك هكا غيكتب لك هادشي ويحط لك لا فالور ديال x اللي طابيتيها نتايا. سينون سي يعني الا ما توفرتش هاد لا كونديسيون الا كانت z supérieur à y alors واحد الحاجه بغيت نوه ليها هي ملي تبغي تكتب تعليق مثلا مثلا باغي مثلا تحطوا البروف باش تفهموا شنو بغيتي دير في ديك الانستركسيون شنو هي الجدوى من ديك لا ليني شنو كدير دو سلاش بحال هكا تجي تكتبها في لا ليني اللي انت باغي دير فيها الكومونتير بحال هكا وتجي تكتب لي الكومونتير ديالك. ولكن الا كنتي غتكتب كومونتير فيه بلوزيور لين كنجي كندير بحال هكا نجمع وتا كنكتب الانستركسيون ديالي ديال الكومونتير اللي باغي نعطيه للاستاذ ولا باغي ننتبه ليه حتى انايا وتنسد به بحال هكا داكوغ. دونك يمكن لينا نكتبوا دي كومونتير في لي لين ولا نكتبوا دي كومونتير يعني نخلي اسباس ما بين سيلونسي او اكريغ ونحط ان كومونتير في بلوزيور لين. يعني عندكم نتوما لو شوا تحطوا نتوما كومونتير ديالكم سوا بور كلاريفيي لي شوز بور لو بروف يعني تبين لي علاش حطيت هذيك الانستركسيون
اولا باش انت ما تنساش شي شرح قالوا الاستاذ ولا هذا هكا تنخدموا في الانفورماتيك حتى ملي تكودي في اللونغاج سي ان شاء الله في اس 4 يمكن لي كومونتير تيتحطوا على هذا الشكل هذا. المهم سينون سي زد سوبيريور ا ايغريك الوغ هنا جيت حطيت واحد الكومونتير يعني الا توفر هذا الشرط هذا هاد لا كونديسيون هاد لو دوزيام لا دوزيام كونديسيون يعني سي ديجا هادي فو يعني اشنو غيطرا يعني ايغريك سوبر الكومونتير ديالي اللي توضيحي ايغريك سوبيريور ا اكس اي زد سوبيريور ا ايغريك هادشي هو écrire le plus grand des trois c'est Z. إلا ما كانت لا هاد لا كونديسيون لا هاد لا كونديسيون sinon écrire le plus grand des trois c'est Y. صافي فانسي ديال sinon si و فانسي fin de mon algorithme c'est ça هذا algorithme très simple.